المحنايا كردن نشفو أيما نصبر أرترون سنيكي حايد مدوم سقول ورقط على ياس لا عثمان مسا قرنا فينا لا عثمان إن شاء الله ايه حديو المهم عثمان وكذا لا عثمان لا لا عثمان خاصني اللي حديوش اللي حديوش مخالفا مخالفا دي تزدو لا لا ترك لا لا يسكنوا مخالفا هذا اللي حديوش اللي حديوش ما خلفون donc ما خلوناش mais c'est des cousins بزاف في فرنسا. ففي عين تركي زيت يعني اسمه فرنسا. عن تركي سفر عين سينا البلد ديالي مثل غزال كل وناس نردي القصاص. Ils ont attaqué le Mussolini. يما صبرور ترو الرئيس ابراهيم لا خلاص خلاص نكونوا نسمع راجل اشخاص نكونوا نسمع راجل هذا الشهادة لا اله الا الله. تحيا الجزائر بابا مرجوله وروفي غرافي عقلي 62 سنة ديال في البابا لكن هذا انا شران الصغير الشباب مي غاسنداشو تبوعود وزرينا وزرينا لا بوعود دار جاهز ويموت انا في النقلين يموت في الزعامه يموت في الجزائر يموت في الوحدة الوطنية ويموت انا في العزيز. بوشدة طاهر مقارن سي جباح ومشمان جباحية يا ذا القائد السنة الولاية الرابعة ماشي لله سي جباح ميك دخل ماط إيروميين كتشمن داوي كاميونين ماشي لله دي جنون ونسعى نكني أي شعار من كرار الثورة الجزائر من لا إله إلا الله محمد رسول الله الثورة في سبيل الله تحيا الجزائر كن أكن لا نستحقكم ثورة مخترارة من مرة نروح على الجهاد وقارنا راك تجيني بعد قبايلي نغضى عراد نغضى مرابط دات مثناك أسوق ضروري مرحبا. هذه هي الجزائر هذه هي الثورة الجزائرية هذا السوق معهم الجزائر ماشي الأشخاص لكن الزعماء اللي حرروا هذه البلاد إن شاء الله. وحنا نكملوا لها سما صفاتها. مع السلامة. نعم ما فيش الجزيرة، انا ما نجيش انا نجي ولو كان بقى لي الروح واحد. مع السلامة يا عزيز. مع السلامة خويا. هاي نهضر للشبان هادو هم تهضر يكون وي وتجاوز انا ثمون تروح. السلام عليكم. السلامة سي بوعو. تامور كي نوان النابوت في اللاس المزود في اللاس. تحيا الجزائر. وعذري المزارة في الخوف أغنى من الجهاد بعود ويسعيون في الوقت اللي عاودي أغيون السعين راه بعود يجا كلش، يجا خميس، يجا خميس. نعم وكلاكين وزنا فني غانا دي فغورو ميسياكي، غانا دي فغورو ميسياكي داكورد. قرنا دوكو اللي كاو بالاستقلال، يقولوا لكم دوكول عطاكم الاستقلال. على بالكم شحال جند دوكول؟ جند 180 mille حركي، جند اكثر من 1000 طائره، جند مليون العسكر. سقسيوتي جدودي نون، سقسيوتي مغارن نون، سقسيوتي الحيوض نون شور ندرساش، سقسيوتي الشغال هكا القرض هكا، سقسيوتي مولا نون، سقسيوتي مولا نون. 6 العباد فجر الثورة، أكبر ثورة في العالم، ولا حد الثورة إلا الثورة الجزائرية. واستبعاد أفريل فيتنام رفدوا في قراين ولا les jeunes algériens، رفدوا في قراين أغروت اقتحموا العلم والمعرفة. لا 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 نكوني نغرق المدرسة الجزائرية. دا مونيتوري الصغر من شعر السنة الثالثة، لكن نغرى ونتسوانا المناسبات ونتسلموا ونتسون المناسبة ينس ويسعى وتدوم هذا غادي يروح الكفار نتاعنا غير الزرايين نوصل اي غير نوصل، لأن فرض من أركان الإسلام. نوزانيت غاس نبدو غاس الشتوى غاس ونسعى مان نوزانيت. لا فرنسا غاد غديس في الفوشي ونسعي لا المات ونسعي لا الكانو ونسعي والو. ما شي قرار، ما فيش قرار عمي روشي يوجو هاديش زرنا عميك نغادا. الناس وني بغا السلاح اوتوماتيك ديال جيب لنا السلاح نتاعك اكم جو هاد الموتن والصوت نار 25 إلا ومجاهد داكي البيرة أما ساكي تسامغرا ينس تشدو غادي يروح لتونس. يا رغاك الأسلاك الكهربائية تخدم فرنسا. يروميان أبدا في الطنطوف سلجوف سو عبوه هذا مخاطر. السيني ايه c'est un gosse ولا سيني non c'est une fille. هذه من البايونات الشرجل طنطوف ني يخدم يتساقي هتلر وتيخدم مالا، يخدم فرعون وتيخدم مالا. فرنسا ذا عداوة المنموذج ما تكفى الجزائر. والساعة مداش راوندك فرنسا، لا les jeans لا les tricots لا l'inter zéro السكاون السموم. ما زالت القراين سنة دوا نراث العزيز. الراون الكابيتان ناث العزيز مازال يقار بلاد يوغال راث العزيز. يا الله يبارك مقلت مقلت. الجنة فوق الأرض يا رب العالمين. يا رب العالمين. الجبال، السهوب، الأشجار. ما شاء الله. ما شاء الله. تقارن الدولة الجزائرية. سمعتي ما وقنا الحمد لله ما ظل استغفر. À midi, même l'heure كاين. Il y avait le général des acteurs, le général Cérès, le colonel Méric et le colonel Gosson. Trois. جاو لبرج بويره ولا برج حمزة كيما يسموه، كل واحد كيفاش يسميه. سمعت جاو تما، sont stationnés تما، الجيش تاعهم تما. Ils ont attendu que Aït Laziz leur livre des otages. En même temps يديروا la soumission تاعهم. خلاص يستسلموا يقولوا خلاص فرنسا خلتنا وخلاص ما نحوشوش اللي برا. اقدر وحكا اقدر سناكم. ام كان عيط زمير هذا عيط. روح روح يا من بعد جاني espion من درع الميزان parce que هنايا جاو تسعة العروش. جاو la confédération des زواو، ايت واسيف بنيان، جاو ايت منداس، جاو مشتراس، مشتراس يعني c'est indiqué في l'histoire، جاو درع الميزان، évidemment ايت العزيز هما اللي كونديو هنايا عندهم الزعماء، واحد جوج زعماء هذوك qui appartiennent la famille زاكنون هذو. جاو مركاله les environs، جاو ايت مدو c'est indiqué, donc تسعة العروش. Il y avait 3000 combattants. 3000 combattants. جاو لهنا، من بعد le général كان stationné في درع البرج، برج حمزة، ولا برج بويرة. ايه ils ont attendu que les otages leur livrent، عطاو لهم حتى ال10. ال10 جاني espion تاع الميزان قالوا ودي الثوار هذوك اللي راهم نشوفوهم ما كاين حتى واحد، وين راحوا؟ بعد جانا autre espion قال لهم اودي راهم في التكوك. هذه نسموها بالقبيله تكوك، ال français c'est marqué تيكوكا. هنا la bataille، le titre اسمو bataille de تيكوكا et واد بزيت، هذا هو le titre تاعو هكذا. Donc استنى جاني espion قال لهم اودي y a beaucoup de combattants راهي نشوفوهم في les crêtes، هذه crête، هذيك crête، هذيك crête، هذيك sur 3 كيلومتر 3000 combattants. 10:30 ما كانش فهمها ال général qu'il y a un piège. Démarra من برج بويره حمزة، جاو لهنا avec 1200 fantassins sans sacs، les sacs تاعهم خلاوهم pour être légers. جاو avec 600 cavaliers avec 4 obusiers de montagne هربوا de loin. Donc جاو 10:30 ديماراو من البرج، لحقوا لهنا à 12:30 exactement، بداو يضربوا فيهم هادو كاع c'est concentré. هادو كانوا شهداء، كاينين ستة parce que شهداء طاحوا sur un rayon de 2 كيلومتر يضربوا فيهم. Donc نافا الاخر هذوك les obusiers هذوك من بعد داروا les tranchées. On a retrouvé certaines tranchées لهنا en 3 fois، première tranchée، deuxième tranchée، troisième tranchée. لهنا داروا les combattants هذوك اللي داروا les tranchées باش يدافعوا على روحهم. Donc لحقوا لهنا le colonel ميريك راح par la gauche avec 1600 fantassins. Le colonel Gorso راح avec 600 cavaliers. كي تشوفها مصوندا، كي تشوفها تطبوكس، c'est deux mamelons. هاي ال premier mamelon، هاو ال deuxième mamelon. هنا c'est هكذا c'est indiqué deux mamelons. بداو يضربوا فيهم. C'est une vallée, les deux mamelons, marqué deux mamelons plus le creux. هذا هو le premier point هاولك، deuxième point هاولك لهنا c'est un creux. هما جاو منا les Allemands بداو يضربوا فيهم هذوك ils ont résisté. La durée de la bataille, elle a duré 35 minutes. هكذا c'est marqué 35 minutes، ماشي 30 minutes نقول لك chiffre، 35 minutes. بداو يضربوا فيهم حتى اللي غير بومور، غير بومور نهاوي sur un rayon de 3 كيلومتر. La piste هذيك اللي راهي. قاسمي خلوه في. ايوا صح، هاي تعرف la région. من بعد ils ont poursuivi حتى النادور، تيزين جعبو، ثنية الحد، ثنية الجعبو بيقولوا النادور. بعثوا حتى les radars هذوك الجهة اليمين. من بعد la population هربت هربت. Le général Serez بداو يحرقوا في les maisons. Ils ont brûlé بالزيت راهي، ils ont brûlé معلا راهي، ils ont brûlé بني فوتا، ايت زكري، هو دواسيف راهي تحت la mairie برك تاع بزيت، فوق ال centre de santé هذاك تاع بزيت. هذوك هما يسموا ils ont brûlé، incendié et brûlé les maisons كاع كامل. حاجة تاع الدبايب وتاع المال هذوك جابوهم. Bien sûr هذاك. جابوهم. Le général Serez à 8 du soir ولا ال fort تاعو. Fort حمزه. Fort حمزه. هذه هي l'histoire تاع هذه. 1871. Le 28 avril 1871 à midi et demi exact. معركة تكوت. Il y a 3000 combattants, il y a 300 شهداء. 300 شهداء. لا لا. ليه؟ برك لازمنا لي ها؟ علاش بنيت الاخرى. ايه درك نمد. Les archives نتاعو. لا la direction المجاهدين هي عندها. انا ماذا بينا باش تكون عندنا الاخرى. شوف هذه صارت المعركة. بعد la deuxième. درت la recherche عليها مليح. Bien sûr، هو avec des documents، ماشي انا ما نهضر هكذا monsieur، ونهضر avec des preuves. انا نهضر avec preuves، ماهوش تاريخ. ماهوش تاريخ. ايه ماشي انا اللي raconter تاريخ، لا راه يحكي. انا نحكي واش كاين في التاريخ، هذا ما كان، c'est tout. هذه يعني au passage، هذه المعركة اللي صارت هنا، 300 شهداء، 3000 combattants. Y a le général Serez، le colonel Méric، le colonel Paulin. هادو y avait deux زعماء qui sont pas indiqués mais حضروا، هما اللي جابوا العروش هادو لهنا. Y avait اعراب وفي القاسم والحاج وسعيد وفي القاسم والحاج. هذا ما تلقاه في l'histoire. Deux frères. Deux frères، mais نهار درت des recherches لقيتهم qui appartiennent à la famille زكنون. زكنون، لانه l'état civil مازال ما ظهرش. En 1890 بداو. بداو. يعني واحد ما يعرفها parce que انا وعلاش انا j'ai 500 familles في دوار ريش. الله يبارك. شكون جدهم؟ كاين l'arbre généalogique. L'arbre généalogique، c'est pour ça que je suis arrivé à la thèse. على بالي، على بالي. فهمت؟ ما نحكيش هكذا. لانه les noms تاعنا. الاخرين العروش الاخر كيما انتم المؤرخ ما عندكمش والو، donc vous pouvez pas savoir بلي il appartient la famille. لا عندي les documents. صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. 1890 بدات l'état civil. انت دوك من حيث لا تدري راك تذكر لي محمد وبالقاسم وبالعيد وكذا، لانه الاسماء نتاع الجزائريين قبل 1890 وكل le nom تاعك كيما انت le nom تاع باباك. جعفر محمد بالقاسم. هذا ما كان 1890 بداو يسيكريو les noms هادو هما. داروا les noms. هذه la relation هذه تاع 1871 كاينه trois faits. يعني رانا في المعركة هذه، هي حكيت لكم كلش. كاينه واحده، كاينه deux، faut le savoir. الرازية ايت العزيز على اولاد منير وين جابوا لهم 180 فرد. من بعد تبعهم القايد محمد المنصور. Ils l'ont tué هنايا في غابة الريش، les environs هذو بالك كيما اللي خدموا فيه، parce que كاينه واحدة اسمها تغزة القايد. ايه كاين. فهمت؟ انا شكيت. تغزة القايد. هما في l'histoire ماركاو غابة الريش. هذه كاع. ايه غابة الريش. حنا l'endroit l'a cherché، donc on a trouvé le seul endroit تما qui convient. فهمت؟ هذه من بعد سمع le colonel ميري، colonel بورسو. اسمعي غلطك. سمع le colonel بورسو qui est basé à بني منصور. هذه entre المعركة هذه وال 4 juillet، y a 2 mois، 28 افريل، 28 ماي، 28 جوان، ال 4 juillet، 3 28 juin، avril هذه هي ال 28 جوان. 28 جوان فهمني، c'est la razzia هكذا marqué le titre، razzia ولاد العزيز على ولاد بلي، وين تبعهم avec 20 cavaliers. هنا قتلوه هنايا، ils ont tranché la tête تاعو، ils ont enlevé la bague en or qui se trouve là. هذه كاينه في l'histoire، c'est écrit. Mentionné. ايه، ومن بعد سمع le colonel Goursaud qui est basé بني منصور، la caserne تاعو، قال لك غاضوا الحال مليح مليح parce que derrière le burnous bat un cœur français على محمد، donc il leur rendait beaucoup de services. ومن بعد جهز الجيش تاعو وراح تيزي نجعو والثوار l'attendaient. صارت المعركة le 4 juillet 1871. هذه يعني 3 شهور، 3 شهور هذو برك بيناتهم شهر شهر. هذه 28 افريل و la razzia le 28 juin والمعركة 4 juillet. كي سمع برك قتلوه، جا من بني منصور là-bas، تلاقاو في تيزي جعوب. ها بني عروس. لا لا، قلنا عرس، هذيك معركة تاع بوعودات، هذيك وحده، هذيك 1845. هكذا نهار حكموا و y avait سعيد وبلقاسم والحاج. ها شوف، trois noms. هذا هو le nom de famille. سعيد وبلقاسم والحاج. وانا كيفاش لقيتهم؟ Parce qu'il y avait l'arbre généalogique, sinon je ne vais jamais le savoir. Impossible. Donc j'ai fait des recherches, لقيت سعيد والقاسم والحاج، deux frères يسموهم les baroudeurs de احمد بومزرق. هكذا c'est marqué في les baroudeurs. احمد مزرق، هاي هاي تيغزرت بومزرق، هاي لك سماو parce que celui qui supervisait la bataille هذاك كان محمد المقراني من الجهة اللي من هي. قال qu'il n'a pas le temps de venir ici. Il a dépêché Ahmed son frère. Son frère il supervise. هو كان في بني جعل في عم بسام. في عم بسام. Donc هذه كاينه في l'histoire. ومن بعد je reviens l'histoire هذيك، ان شاء الله نروحوا ليها. ان شاء الله. وين بالك le 4 juillet. ان شاء الله. ولا avant peut-être. ان شاء الله. علاش avant؟ معليش، كيما درك رانا ال 29، هذه صارت البارح على 28، البارح comme vendredi الناس راهي في الجامعه الجمعه. لا لا. Donc on a préféré la faire aujourd'hui، خير اللي تاع كاين. هذيك نهار شبكوا الثوار مع le colonel Goursaud هذا، نهار خلصت la bataille، une crête، شحال من les crêtes؟ Plusieurs، واحد une trentaine، لقاو 100 cadavres، c'est marqué 100 cadavres. Donc il y avait des centaines، احنا نسموها des centaines de morts. Ils n'ont pas précisé 400 ولا 500 600، mais une crête لقاو فيها 100. Alors احسب les crêtes شحال، حسب les crêtes. Donc نسموه مئات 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 خير pour le façon. هذه هي اللي صارت en 1871، الثورة تاع المقرانيه. و 1845 راك تعرف كاينه تاع بعود يغير. هذيك ماشي غير وحدها، هذيك نخلوها وحدها. وكاينه تاع بن سالم le 19 juin. Parce que واش نقول لك، 19 جوان 1845 y avait 20 شهداء تاع بن سالم، احمد طيب بن سالم احمد. وكاين le chef influent احمد بن موسى. احمد بن موسى هذا كيف كيف، j'ai fait des recherches، لقيتو la famille تاعو il appartient la famille بوستا، فهمت؟ هذيك وعلاش نقول لك هذيك la première fois اللي حرقوا الدوار le 19 جوان 1840، حرقوا كاع الدوار تاعنا كيما بالزيت معلا حرقوا. وهذه 28 افريل زادوا حرقوا الدوار تاعنا، 26 ans après زادوا حرقوا. Donc الدوار هذا تحرقوا deux fois. كل التاريخ يعيد نفسه، صح. لا لا، بارك الله فيك. هذه هي. سي بوعود، باغيك سقسيها. Oui. La révolution 1871، est-ce que ميدوغال الامتداد ينس تسدر كروات العزيز نا c'est parce que ذا peut-être ربح فرنسا انا خسرنا الاخر يتبعد المقراني هرداكي؟ Non، ثورا l'histoire de مقراني elle est vaste. مقراني c'est un باشا. ايه، باشا يساد غير ذاكي. يساد ذاكي. Est-ce que الامتداد تاع الثورة؟ Moi j'ai une lettre 1920 وين il a adressé، puisque رانا في الدوار هذا رانا نخدموا في الدايرة تاع بويره qui comprend trois communes، عين تركيه العزيز بويره. من بعد on va passer، ان شاء الله نكملوا l'histoire هنا، on va passer une autre دايرة. شوف، انا لقيت عندي l'histoire تاع يعلى، عندي يتمدور، عندي تاع هادو c'est des bataillons تاع الامير. ايه، شوف. دار des bataillons. هادو درك من المنطقة هذه. شوف، المقراني من بعد s'est révolté. ها. ايه. ومن بعد ils ne croient pas والاخر على l'administration française، ils croient aux militaires. ايه. Militaires هكذا c'est ما mal. حبش نتاعك اودولف كريمي. ايوه، وما قال لك ما حبيش un juif يحكم فيه. ايه، لانه عطات la France la nationalité. هذا. Le décret Crémieux، oui. Donc بعث une lettre avant يدير la révolution، بعث une lettre راهي عندي 1900 1871. بعث avec des noms الكبار تاع ايت العزيز باللي يجندوا، راه الاستعمار دخلنا، راه الاستعمار هكذا، باش يتجندوا باش يمشيو في المعركه. راه عندي la lettre. لانه الاب marquée بالعربية هذه تاع الاخر تاع القلام. تاع الريشه. هذه. الريشه. لكن نجيبها لك. شوف، نجيبها لك، انت تعرف بالي. شوف كيما هي من باب الامانة العلميه. السلطة القيادية العسكرية للمقراني والسلطة الروحية للشيخ الزاوية تاع الشيخ الحداد الرحمانيه. وبلاد قبائل هنا بني كوفي بويره كاع رحمانيه. رحمانيه كاع. يسميها سعد الله قائده الجهاد الجزائري. 1830 1871. 1871. وبالمناسبة هناك نسخة ثانية للوثيقة إعلان الجهاد. واحدة مكتوبة بالعربية تقرات في سوق سيدي عيسى. اعلان الجهاد، لانه الشيخ الحداد اللي sacré كيقول ايه شد العصا نتاعو في بوجلي في الصندوق وقال نرمي فرنسا كما ارمي عصاي هذا في البحر. ونسخة بالقبيليه مكتوب بالقبيليه بحروف عربية جميلة جدا، تحفة معمارية مع اضافات مخارج صوتيه اخال. المهم هذه النسخة هذه اللي بالقبيليه موجودة عند عكور رضوان من مدينة بجاية او مراسل صحيفة عكور رضوان. عنده النسخة القبائليه والنسخة العربية. المقراني ما جاش لهنا الا برضا الزاوية الرحمانيه اللي كان le siège نتاعها في بونوح. بونوح، ايت اسماعيل. ايه، ايت اسماعيل دوكا. هذه هي. من بعد تقدم للاعراش. الامير عبد القادر نهار جا لهنا راح للزوايا، هما اللي جندوا له فيلق بني مدور، فيلق ولاد العزيز، فيلق مركاله، فيلق بني يعلى، عنده فيالق من الجيش. وهذه انا ن interrompre ك، هذه اللي conduite par محمد الحاج وكيل وزير الاخر تاع الزاوية تاع ايت اسماعيل. هنا المعركة هذه هو اللي جاب العروش من هي. بن سالم. فهمت؟ بن سالم اصلا رحماني. زاوية رحمانيه. ايه، زاوية رحمانيه. ايه، هذه هي. والزاويه الرحمانيه هي عندها حتى فروع في الهامل، فرع في سيدي عيسى وغير ذلك. هذه اسمع، نزيدوا، اسمح لي، رانا في الزاوية هذه تاع بن سالم. بن سالم جودي محمد بن سالم، il a trois enfants. احمد بن سالم. احمد طيب. دوبيسي هذه والله يا نقول لك انا دوبيسي هذه je l'ai pas trouvé dans l'histoire، je regrette. قال لي واحد دوبيسي، c'est دوبيسي، ما نعرف. ذوك اسمع، دوبيسي احنا في l'histoire نلقاو احمد طيب بن سالم، ça s'arrête là. دوبيسي هذه ما نعرف كيفاش كولا له درك تروح هكذا. يقول لك حطني في عند دوبيسي. دوبيسي pas son nom، اسمه احمد طيب بن سالم. دوبيسي هذا moi je l'ai pas trouvé dans l'histoire، يعني اسمح لي، هذا والله il faut le corriger، هذا il faut le corriger، خاطرش والله. Mais il y a quelque chose، il y a quelque chose sûrement peut-être. شوف، قال لي واحد Il y a quelque chose. قال لي واحد une histoire هكذاك، mais je l'ai pas cru puisque j'ai pas trouvé dans l'histoire. قال لك دوبيسي c'est une فرقه وين كان قاوري قتلوه ثم ما نعرف. هذه je peux pas m'avancer، هذه je peux pas m'avancer. لا لا، شوف. خلاص، ça se termine. هذا واش نقول. 1830 1930، un siècle، قرن لم يكتب كتاب واحد باللغة العربيه. معناها انت les bases، les connaissances de base نتاعك كل c'est des Français، c'est eux qui ont écrit notre histoire صراحه. بالتالي تكون الاختلاف. انا سعد الله، côté des vainqueurs. سعد الله côté des vainqueurs. اسمع جوليا، احنا ذكروا احمد طيب بن سالم. شوف، نقول لك ثاني، نزيد نقول لك على بن سالم. رانا نخدموا في الزاوية هذه. الزاوية هذه هي deux choses: كاين زاوية ولاد سالم وكاين le plus important، le fort تاع احمد طيب بن سالم، يقولوا له برج بالخروب. برج بالخروب لحقنا ليه، c'est dans la campagne هكذا، لحقنا ليه والله ما لقينا غير des traces هكذا تاع les pierres et cetera. هذاك c'est le général Bugeaud qui l'a dynamité. Dynamité. اه، وشني عقب le 10 اكتوبر 1842 عقبت الفرات. عقبة الفراد راهي تحت المقراني. حقيلية الحقيلية. ها؟ الحقيلية معركة عقبة الفراد. عقبة الفراد ثم وين le général Bugeaud il a perdu un colonel. عقدك شوية كنا نسينا. Le colonel Leblanc، يقولوا le colonel Leblanc. كاين ايت العزيز parce que je parlais, c'est marqué، راحوا ثم قتلوا le colonel Leblanc هذا. من بعد غاضهم الحال، زاد في طريقو حرق البرج بالخروب هذا، وين قال لك البني تاعو il n'existe que dans des grandes villes كيما Constantine، Alger، عنابه et cetera. مليح. تسمى بنيان مليح. بنيان مليح، c'est indiqué des في l'histoire. لحقت ثما لقيت بن سالم m'a conduit ثما الدشره تاعو ثما، قال لي ها هو هنا البرج et cetera. ايه ومن بعد l'a dynamité، النهار داروا ديناميت عقب عين بسام، مثلنا عين بسام جا ولا البرج برج حمزة ولا برج بوير. Moi je parle كاين برج حمزة كاين برج بوير، هو le même. Le même, c'est le même، على بالي le même. كاين اللي يسموه برج حمزة، كاين يقول لك برج تركي، كاين يقول لك برج هو اصلا تركي، هو برج تركي، هو اصلا تركي. ثم جا ثم pour punir ايت العزيز، جا إيغيل بومور en 1842، le 10 octobre 1842، pour le punir parce que واشني داروا لهم les fusils، combien de fusils؟ وقيلا 600 fusils plus le bijou, la monnaie, le bijou. نهار إيغيل بومور، نهار وقت شو نهار جا تما فيك pour les punir. وعلاش قلت له le colonel Leblanc في عقبه الفراد، هي عقبه لحقنا العقبة، لحقنا لقينا la tombe تاعو parce que les soldats تما قالوا ils pleuraient tellement هذاك الكولونيل اللي serviable, il est bon. ومن بعد يبكيو عليه. كان نهار دار la cérémonie général Bugeaud هذاك garde à vous et cetera، قلنا بالك لقاوه ثم مدفون تما، finalement on n'a rien trouvé. بالك رفدوه. ايه بالك رفدوه. رفدوه sûrement داروا. ومن بعد جا pour les punir في المقبرة نتاع جا les punir طالع إيغيل بومور. نهاولي إيغيل بومور نهار شافوا العزيز الجيش كبير خافوا جمعوا. ومن بعد ارسل لهم قال لهم vous nous rendez, ils a puni 1200 euros, je crois 1200 d'euros ولا les fusils plus يعطوا لهم trois chefs تاعهم، trois chefs تاع العزيز يمشيو comme en otage. نهار ils ont satisfait la demande تاعهم خلاص، il n'a pas attaqué ولا درخام، وراح طلع الهجيته. الهجيته كيما بالهار. هذه هي l'histoire تاع الجنرال هذا وال fort هذاك. شوفوا نحكوا ليه ان شاء الله. ان شاء الله. ال fort انا لحقت ليه، j'ai discuté avec des gens. دقيقة كان الشيخ يحب يهضر. مصطفى. جعفر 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 j'ai pas parlé d'histoire. جعفر شدوا شوية راه يصور. مازال نهضر ثورة، نهضر ذاك وحدنا. معليش. من بعد ثورة يتواضو عندنا شي ناس اللي راسك شي راس شوفوا كذا السوق تي هكا شي تنوض شوية كتافين. Ce que je propose نكيني ماليش رايق نجمع كي كان mais شغل c'est une recommandation اك نخدم كي on va لاس نفكي des mentions institutionnelles كنا ذي كمل voilà بيكمل هذا العمل هذا، نحاولوا نعطيو له طابع مؤسساتي، نتفقوا على ندوه ولا ملتقى نديروا في كل سنة. نبداو الطبعة الاولى، حبيتو نبداو نحضروا لها، لازم حاجة تحضير ماشي ارتجالي، ماشي برك مناسبات وخلاص. نبداو الندوة هذه ننظموها بشكل اكاديمي، ننظموها في الجامعة، ننظموها في المتحف، ماشي مشكل. الجامعة كيف ندوه والاراء كامل مفتوحة. واش انت كش ما عندك حاجة كتبتها بحث بالتهميش بكلش بالوثائق، والاخر كش ما عنده والاخر كذا، وكل شيء تتلاقح الافكار وتتلاقح الاعمال وباه نخرجوا بحاجة مفيدة للتاريخ تاعنا المحلي. خاصنا حنا انا اسمع لي، اول حاجة ملتقى ولا ندوه، ماشي نبداو ندوه séminaire كانت كبيرة، ومن بعد ديك حاجة وتكون دورية ومن بعد نديروا اعمال، ننشروا اعمال تاع الندوة تنشر. انا نحاول كيف من خلال المخبر اللي نحكي حكم عليها. حبيت نقول انا ينسق معاك، انت عندك مخبر جامعه المؤسسة، وانت اسمعني هذا قلت نعطيو له الطابع مؤسساتي باش يكون اكاديمي. المخبر يتكلف بالجانب الاكاديمي ونزيدوا نسقوا مع بعضنا حنا. راني مدير تاع مخبر histoire locale, mémoire collective. Nouvelles approches. Oui، سميس كيك سميس هكا اسمه المخبر تاعنا. ودك نديروا حاجة عمل اكاديمي، نتفاهموا، نبقاو نسقوا، نحضروا ورقه، نوجهوا، نشوفوا الوقت اللي يساعدنا، نعلنوا كذا ونشوفوا الناس، نتصلوا بالناس، حتى بالناس اللي يجي يديروا ابحاث سواء في بويره ولا من خارج بويره. العمل يكون على بويره، على تاريخ تاع بويره، القرن 19 والقرن 20 حتى 54، حبسوا عند 54. ثورة حاجة واحدة اخرى، ثورة حاجة واحدة اخرى. نبداو من 33 حتى 54، حتى 54، بداية 54، العام الاول تاع الثوره. معليش، بصح تفاصيل اخرى parce que ندخلوا في موضوع واحد اخر، فهمني؟ ومن بعد ما نقدروا نزيدوا، on peut avancer vers une autre période، pas de problème. كاين trois phases، je vais t'interrompre، كاين trois phases في l'histoire تاعنا: كاين المقاومة الشعبيه، كاين le mouvement national، وكاين la guerre de libération. هادو هما trois phases. 1800، معليش، trois phases. 1830، 1900. الاخر c'est pas du Coran. اسمعني اسمعني، هذا c'est classification classique تاع شيخ ناس عبد الله وغيره، جماعة الله يرحمهم. بصح nous on peut innover. دركا pour le moment c'est pas le cas، on n'a pas besoin d'innover. وحنا نزيد حاجة واحدة اخرى، واش ندير لك حاجه، ماشي يهمنا ماشي les événements politiques، parce que la politique ما تفهم والو. اسمعني اسمعني، les dessous تاعهم sociétal، المجتمع. انا يهمني فلان كان قايد، فلان كان عنده ارض، نحاولوا ارض، من بعد كيف صارت المقاومة الى اخره. هو ما نتفقوا نديروا هذا الامر هذا. ان شاء الله. المهم اتصلوا بنا. انت او بعود او محشريف او معنا الشيخ ثاني مدير الشيخ هكا. المهم شوف، انا شوف، اسمعني مليح، شوف، رانا خرجنا بلجنه خماسيه، اسمع، خماسيه ولجنه خمسه. ساقله ساقله قال يهضر اليوم. كان نديروا لجنة خماسيه. خويا، راني disponible كيفاش ما عيطوا لي، راني هنا. لا لا، عيطنا انت ثاني. لا لا، اسمع. اسمع، راني عندي ال numéro téléphone تاعك. شوف، عندنا الشيخ بوعود، الشيخ حسين، الشيخ ميسون، الشيخ فاتح، ومعكم سعداوي. ايوا، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. خمسة. اسمع، كيما كاين لجنة خماسية تاع الوطنية. اه معليش. ونديروا كيما هكا. معليش. بعد نحب نزيدكم كلمة، هذه 1871 بعد. يا جماعة، اسمع، واليوم لازم نخلدوه اليوم. هذه هي القاعدة تاع الصومان تاع البعد. بارك الله فيك، يعني راكم هنا، je profite. ايش هكا لازم نهضروا كل من بعد 1871 فرنسا الحالة. اروح واحد 2 ans avant le déclenchement de la révolution 54، هذه صارت en 52 ولا 53. كان اروح هذا كذايا، اروح اروح، يعني on profite de l'occasion، ماشي هنا. السلام على اشرف المرسلين، احييكم بتحية الاسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشكركم بحضوركم كلكم هنايا في هذه التاريخ، في هذا المضرب، في هذا التاريخ تاع المضرب وهذا التاريخ يعني الجزائري كامله. انا كما قال لك جعفر، 51 ولا 52، شفتش، يعني زايد 38. الله يبارك. يقولوا له بعود طاهر هذا، يقولوا. انا اسمي بعود طاهر بن رابح بن محمد بن سليمان بن محمد بن سليمان. الله يبارك. قالوا جاو تلايموا هنايا في قبل. قال لك جا المراقب، ما نقدرش نقول لك شكون، انا صغير في هذاك الوقت، بصح جاو من الدشرة، جاو كي جاو كاع، جاو هنايا حضروا في نهار السبت العشيه، داروا الاجتماع هنايا. قال لك في الكاف، الكاف هذا هو كان وطيال هذا ما يعني واسمو كانت. على كل حال المعركة هذيك وكي اجتمعوا واش تفهموا؟ معليش حاضر. انا اسمع اسمع. شكون اجتمعوا؟ اسمع. قيادة. شوف. الشعب هذاك الوقت كانت الحركة الوطنية. الشعب جا من كل هذه شهد عليها سعيد بوزيد اللي décédé ça fait longtemps، ورا ça fait pas longtemps il est décédé. شهد، je l'ai enregistré sur ال portable، والله راح لي. Mais كاين un autre témoignage راه في النيس باللي شهد هنايا كاينه la ولاية كامل جاو مايو من الجوي هادو من برج قريسي هذه قال لك y avait plus de 1000 شفت la déclaration. اسمعي كان شوية كاين شوية déclaration شوية فلاس déjà النيغ نيغ كي هو اسد عاوده عمي سعيد بوزيد الله يرحمه شاعره بزاف سمي يموت كاين يشلي غاس سقمي ساكا ما جاد نغرس اللي كلنا نغرس الانترنت سقميس لكن نجم هذا كي قبل الثورة وزمر عندنا شحال اسبوع عامين ثلاثة اربعة قبل الثورة 51 52. هناك نجم هذا هناك وسانسي من كل الجهة، هناك وسانسي الجزائر، هناك المسؤولين من قران من الثورة، هناك ما يدير الحق ذاك يخدم من الاجتماع، هناك يهضر ديون وش في غير كزا في سميت نغوتي دينا ولا مش فيها، هناك هو كي يوسانسي الجزائر، هناك هذا المسؤول، هناك يهضر هنا، هناك يناد الى قاد ياتي في علم قلق الاستعمار قلق سداوي فاس فرنسا كاين الا كان كرورس مهما كانت الظروف الا كان كرورس d'accord الناس بصح لان شروط ماذا قلنا نخدم شروط هاكي انا ربح ذي ثورة من قبيلة راه شروط هاكي نعوز نزمير راه c'est pas la peine. الناس شو هما الشروط هاكي الناس امزوارون الا قد اجضراوي كتقبل اجضراوي اجضا خامي اجضي مولاني اجض تامورتي اجضا تسعي وكحازو سميض بلا كتمثض لا الموت ثاني وستويا اكيد. هناك لان واحد 300 personnes كيدير هناك ذا شو درنا قاعدين هناك ناس نكوني نسعى للجزائر ونسعيني الشيء ني مولان مولان غادي للجزائر ثمورتنا غادي للجزائر الشيء غادي للجزائر نكون فرنسا اتفق باذن الله ثمورت هذو على مولاني. وتحية الجزائر وتحية الجزائر. وندونا ثاني une chose كان ذاكي سد تكسر derrière يسد مزغنا الى la place نشاهد نجي des témoignages يسد عبد الحميد مهري بيطات circulait dans la région بيطات يسد كريم بالقاسم يسد أعمران بكولونيل أعمران يسد نوايد يسد كان le ministre du sport et de la jeunesse الوقت اللي عبد الله فاضل ونيتي دي بوبن هذاك العمري ستان العمري علي ليسا يبوبيتي ومن بعد وين خلاص الناس كاين j'ai fait mon devoir طمع على ديك pension طمع والو rien du tout يروح par hasard يديكوفريت le nom يروح الميزان قد صدر الناس مشي جبدنا كيما الناس كيخدمها في سبيل الله طمع على pension طمع c'est un devoir national j'ai fait. يلا نسيسي خدمة نسيسي خدمة وكذا شنو زيارة على الولاية نتوفيات هاك بصح جا الولاية الكويره دار زيارة هنا بعد 6 قال المجاهدين بعد يوريو المنطقة قال له المنطقة هذا ما عجبتش قال له تعرفوا واحد يقولوا له العمري عثمان ايوا قال له مخدوم قال له تعرفوا قال له مات ولا قال مازال في قال له خرب بعثوا له la sécurité تجيبوه كاين بعد كان وليدو في ال château قالوا وين نروحوا قالوا العيفه كان الناس يعرفوا قالوا العيفه قال لا روح رفدوه جا مسكين كان يحصل صراحة حتى في الكراس تاعو واش كان قالوا ودي هاو جاوش معاه هكذاك يا ودي واش يحوسوا عليه قالوا دوش راح مسكين حفا واش مع حبيبه جابوه كي لحق قالوا هاو الزعيم قال تقولوا انتم تعرفوا المجاهدين من المجاهدين قالوا هاو المجاهدين صح من هذيك النهار بداو داروا الاخر الاعتراف هذيك اي داروا ثاني اسمع اي داروا ثاني يحكيها اسمع لي هذه برك يحكيها زعموم الله يرحمه زعموم كي تبدا تموت مزيغ يعني زعموم حكاية حكي القصة هذه على عبد الله فاضل قصة عبد الله فاضل تفضل دقيقة والله دقيقة برديس اسمع شوف برد الحاج شوية ذاك dernièrement on est parti بوادو يعني نروح dans le cadre la région كي تسعى الشهداء موت من ذاك donc نتمو ولا نمشي عندنا وين عاص نخدم quelque chose نروح يتوادو صافي واحد 4 mois 6 mois avec le maire avec المجاهدين دينا ايتو الحاج ايتوادو ذاك ايتو الحاجة دينا. Donc يا ناس لان واحد une وقيلا une quinzaine موت ندينا نا انت كي نوضوار لانو كاني qui sont enterrés الغواط هذاك جلفه ذاك يروح on va essayer soit de les rapatrier vers la région parce que لان دي تياريت ils sont éparpillés, ils sont éparpillés un peu partout dans cinq régions loin. الغواط par exemple نع جلفه ذاك c'est marché on trouve واحد ال quinzaine كيما les environs نروح غورسن donc نتحوس مكان ناوي ناس نخدم sur place monument بلي de la région. Donc la région qui pendant المقاومه il y a peut-être, moi je calcule dans les un millier de مقاومة, presque un millier de martyrs qui sont tombés dans les environs. Pendant la guerre de libération, il y a au moins 450. Ils sont éparpillés. On a retrouvé 15. روح avec le maire, روح الناس ودي عندنا ils sont dans la région الى قعدنا هذاك يا عبدي صلاح وقيلا عندك ودي la directrice انك soit هذاك soit نخدم quelque chose ديال donc ان شاء الله بارك الله donc الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تحيا الجزائر. الله يرحم الشهداء. يما عز نور ترو ما ضطار متيدر يما عز نور ترو ما ضطار متيدر ذي العزة هضر أرنو ذا جندي وقلي عصا ذو قدرار لصنا ضاحا.